السلام عليكم خوتي، اخوين، اخوات. مسجد النور هذا خوتي، مسجد بناه المحسنين والمحسنات في مدينة أورليون أو أورليان في وسط فرنسا. خوتي، هذا أغلبية بناوه محسنين. البلدية هي اللي عطاتنا الأرض وبنينا الحمد لله، وكل عائلة داروا لها 1000 الأورو الواحد. دابا محسوب بحال الوالد ديالي، ولادو كاع كلهم يجيبوا 1000 الأورو الواحد. هذه في القطاع، وعاد اللي بقى يعطي في سبيل الله. ومن بعد دابا هذه هنا كيصليو فيها اللي هادي، وداروا من الجامع اللي راه شفتوها هذيك خضراء، عاد كيصوبوها وكيديروا الافطار هنا. في كاين هذا ال bâche. هادي اخوتي، هاد الباطيمات هادوما، هادي كانت بلدية عطاتها للتواركة، كانوا غيبنيو فيها جامع وما سخر لهمش الله، ما تفاهموش بيناتهم، وشريناها من عندهم. والحمد لله كان واحد الاجتهاد وكان واحد الحماس. اخوتي، انتم تشوفوا الجامعة، تبارك الله، جامعة كبيرة تبارك الله، كتهز شي 4000 ديال الخلق ولا 5000، فيها السفلي والفوقي، فيها مدرسة عربية، فيها أساتذة، فيها هادي، وكان واحد الحماس اخوتي. نكملوا الطريق نعاود لكم. كان واحد الحماس مزيان وكل شيء كان اجتهاد. واحد المرة الله يجازيها بخير كانت عطاتهم المضمة ديالها مغربية، ودوها هذاك المضمة للمغرب وباعوها ب17 مليون اخوتي. وكاين اللي ساهم ب5000 اورو، كاين اللي ساهم ب10,000 اورو، كاين ساهم ب20,000، كاين 30,000. هاد 26 اللي داز هاد رمضان هذا، الحمد لله، سبحانك يا جليل، 187,000 اورو اللي جمعوا في ليلة واحدة ديال ليلة القدر. والجامع كاين المدير ديالها، كاين مسيرين، كاين مدير ديال المدرسه، كاين. ها انتم كتشوفوا اخوتي، دابا في الصيف كيخرجوهم هادشي، دابا كيديروا هنا ديال الحومات كيديروا هادشي. انتم تشوفوا العرب هما اللي مهاكين، كيقاولوا ولاد الناس، كيديروا العاب. دابا ما كينفخوا لهم هذا باش يبقاو يلعبوا فيه. هادشي كيديروا الحومات، الدراري بيناتهم، الناس كاين كيديروا اعمال خيريه، كاين جمعيات، كاين. المهم نرجع لكم للجامعة خوتي. المهم الجامعة دابا الحمد لله كانت عندها 500 مليون في ال compte ديالها، دابا عندها 750 مليون. وكيقروا المدرسة، كنقريو الحمد لله الوليدات في المدرسة العربية، و دايرين 200 الاورو للدري في العام. وفي الحقيقة لا اله الا الله، السيد سبحانك يا جليل، هذا جزائري اخوتي، لا حول ولا قوة الا بالله. مسكين شحال هادي ما شفتو، كيفاش رجع له، لا قوة الا بالله. اخوتي، اش غادي نقول لكم؟ اللي يطلب طلب الصحة. ما عمري كنت ناوي غادي نصورو ولا نشوف في هذا الحال هذا. كان انسان الهندام، دائما لابس costume. سبحانك يا جليل، كيش مرض مسكين، ودابا راه في كروسة. كنعرفو حق المعرفة. مسكين ملي شافني دور الوجه ديالو مسكين. قضاء ديال الله، ما خاصش بنادم علاش هذيك، صافي داكشي ديال الله، خص بنادم يقول عليه الحمد لله. كان وقعت لي واحد المرة في واحد ال village، كان بعد شوية كنشرب قهوة بعض المرات، لقيت واحد السيد عاود الاب ديالو او كان عارفو، وجا داك الدري اللي عندي خليه، قال لي الله يجزيك بخير. بقينا نتهاودو انا هو هادي داخل في القهوة، هو كان في la terrasse. قال لي ملي تكون خارج ما تجيش من الباب اللي فيها الوالد، قال لي كيتحرج ملي كيشوف الناس اللي كيعرفوه. مبقاش كيقدر يهضر، وهادي جات واحد AVC. ايوا يا خوتي، اللي خرج من الدنيا ما خرج من عقايبها، هذا هو حال الدنيا. المهم الجماعة خوتي، بصراحة الناس داروا، المهم المؤسسين اللي داروا الجمعية، وحنا كنا سبب الحمد لله. المهم أقل ما أعطي في سبيل الله، في سبيل بيت الله، هو 1000 الأورو. هذا داروه في القطاع، عندك كامل 1000 أورو حطو كامل، ما عندك تحطو على جوج مرحبا بك، تخلص 100 الأورو في الشهر مرحبا بك. المهم 1000 الأورو خصو تخلصو. اخوتي تبنات جامع الحمد لله، كيصليو فيها هاديك. المهم الحمد لله هي اكبر مدينه، جامعه في المدينه. وهنا en face ديالي هي اخوتي، تشوفوا هنايا هاد الريدويات، كاين واحد ال supermarché، كاين جامع وراه، جامع صغيره، وكاين شي سبعة ولا ثمانية في المدينة اللي ساكن فيها، ولكن هذه هي اكبر مسجد. والحمد لله، الحمد لله اخوتي، راه كيصلي بنادم التراويح، كيصلي الجمعة، كتكون الموت كيصليو على الناس، كيعلموا بأن النهار كاين الصلاة على فلان ولا فلانة، والدوام لله والبقاء لله. وهذه هي حال الدنيا اخوتي، وحياكم الله، ومسية سعيدة. ايوا والله يجعل الصحة والسلامة لأي واحد، والله يعطيكم ما تتمناو للجميع. اللي ناوي شي حاجة الله يبلغ المقصود ديالو اخوتي. ايوا هادشي اللي كاين، حياكم الله. هذه هي ال bâtiment اخوتي اللي ساكن فيها. صافي راه قربت نوصل. عندنا الحمام حمقنا حمقنا اخوتي الحمام، اش غادي نقول لكم. كاين واحد الظاهرة ديال الحمام، سبحان الله، الوان ديال الحمام هادي. شحال هادي ملي كان البرد كان كيهاجر، هذا ما بقاش يهاجر، صافي سخن الحال ما بقاش يهاجر، بحال الشتاء بحال الصيف. وهو عنده المكان ديالو اللي كيكون فيه كيجي له. دابا انا عندي زوج بالكويات كيجيو له دائما. ايوا اش غدير، هذا هو حال الدنيا اخوتي. انتم كتشوفوا هذه هي الدخله، ها هي الكاميرا هنايا باش كيشوفوا بنادم اللي دخل واللي خرج واللي هبط واللي نزل ولا هادي. ايوا كاين l'ascenseur، هادو هما اللي هنا. كاين les caves، كل واحد عنده la cave ديالو. هنايا la cave هي accès cave، عنده شي حاجة زايدة ولا هادي كيدخل يديرها. هذا الشيء اللي كاين اخوتي، حياكم الله، والسلام عليكم واستودعكم في رعاية الله.